السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا أصدقاء. طبعا اليوم راح نسوي لكم فلوق رحلة بحرية. طبعا هذا انتم نفس ما انتم شايفين هذه السنانير للصيد. راح نصور لكم بس هني البداية، وان شاء الله راح تعجبكم الرحلة، واتمنى منكم انكم ما تنسوني من ال subscribe واللايكات. الواحد يعني ياخذ له coffee عشان يصحصح، عشان تقدر تنزل بوشنكي boot camp. لا لا امزح شباب، لازم ناخذ لك. Hello sir. Good morning. طبعا شباب لازم اغريكم شوية في ال coffee هذا والدونات. هذا ولد العم، ليش ما تبغى تطلع في اليوتيوب؟ ها هذا لعيب ببجي. تلعب حاسب ولا جوال؟ حاسب. وردة. طبعا لازم اصور لكم البدايات. قاعد اصور ايه؟ ايش رايكم في الشروق؟ يا سلام. طبعا اول ما اوصل مليون مشترك من فلوس اليوتيوب لازم اشتري لي يخت. وين هذا اليخت؟ ها؟ هلا يعقوب، كيف حالك؟ شو اخبارك؟ وردة تلعب جوال ولا حاسب؟ سلم سلم على المشتركين. يوصل. طبعا شوفوا القوارب. هلا. هذا الخبرة في الصيد عندنا عمر. شوفوا هذه القوارب. تلعب حاسب ولا جوال؟ حاسب ولا تلفون؟ الاثنين طال عمرك. الاثنين. هذا اكبر هكر شباب. طبعا هذه اجهزة القارب. يلا جاي. هلا عبد الله، كيف حالك؟ عبد الله تلعب حاسب ولا جوال ببجي؟ محاكي. محاكي. طبعا شوي اخذ لكم لفه بين القوارب واليخوت. طبعا هاي المكان هذا مارينا. كيف بس الاجواء؟ صدقون ان درجة الحرارة جدا جدا مو باردة لحد الان، لان اليوم رطوبة عندنا. طبعا الطريق اللي راح نمشي فيه يمكن تقريبا ساعة وشي. لازم شوي نطلع برا المدينة عشان يكون الصيد أكثر بإذن الله. إن شاء الله راح نصور الصيد. طبعا هني بعد في شباب طالعين. انزلها. بوشنكي، انزلوا بوشنكي. في خطوات في الخريطة، في هكر، في هكر. Okay يلا يلا. انا وين حطيت سيجارتي؟ يلا رقم اثنين نزلنا بسرعة. حمد وين سيجارتي؟ وين هذا؟ زريدية يا عمر. شعري؟ لا شعري. وين ال بس تو وصلنا، توني سلمت. والله يد على 16 ما شاء الله. شو تبغى؟ كوفيدك شو لا هذا اللي الحمام شوف إيه. هذه احلى سيجارة. قم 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 قم. في صيد، في صيد، في صيد ما شاء الله. يلا ما شاء الله. شكله شت. حلو. جد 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 جد. اكله اكله. ما شاء الله. هاي اسمه جد، هذا يقص كل شيء. نقول للشمس تعالي تعالي قبل سنة. طبعا صدنا لكم قرش صغير. شوفوا القرش الصغير كيف. طبعا انا هذا صدته. يا سلام، كفو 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 حق نفسي. يا ساتر يا ساتر يا ساتر من القرش البيبي، قرش هذا. تعال تبغى تصوره؟ شو رايك؟ وانا صيده بس. كبير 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 حبيبي حبيبي. راح تحت سيارة. طبعا هذه اللحظة تاريخية، سمكة كبير. بسم الله بسم الله يا رب. قاعد يروح؟ راح انا بقول لك نخش مكانه. زين شو رايك نلحقه في نرجع ريوس في ال بعدين يمسك السنارة. اسحبه زين. تمام. ابو تعال امسك سنارتي بسرعة. بقصها خلاص. لا لا تريح تريح تريح. حرام والله، شيء كبير هذا اكيد كان. والله حرام. ما شاء الله شيء كبير هذا، شيء كبير يا عمري، شيء كبير ما شاء الله. انت قدها يا ابو حميد، قدها. ارفع ارفع ارفع. انت قدها، انت قدها يا ابو حميد. كفو كفو ما شاء الله. عبود روح هناك، روح هناك، روح هناك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. بس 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 عبود بس. حلو حلو حلو. انت ارجع بس. ما شاء الله. يا يلك ما شاء الله. هلا يعقوب تفضل. شوف هذا، شوف كيف يصيد في رجله. شوف ما شاء الله. انت ما شاء الله، كيف تصيد بهالطريقة؟ خبرة. نفس الصيني يلعب ثلاث اصابع. ما شاء الله، تعرف قسم بالله لو يجي شيء يرك. ما شاء الله. خفت؟ خوفتي والله يا عمر. والله ما شاء الله البحر حق سباحة. شباب اللي في صدر الطراد هذاك الأول واحد، هذاك أول واحد، هذا أكبر هكر في اللعبة. عطوه 5 باندات. ban ban. Ban. كم ban حمد عطوك؟ وايد، هواية، يقول هواية. هلا هلا ابو حميد. طبعا هذا عبد الله اول مرة يطلع بحر، بس ما شاء الله عليه بسرعة تعلم. منو علمك عبد الله على ها؟ لا تكلم. شو اسمه؟ لا. ها؟ وي هيفا. اسم القناة مو هيفا. هيا انا عشان انا هاي استمتع. شكرا عبد الله. لا تنسون من subscribe، قولوا اللايكات. اللي حي، وهذا المكان شو مخصص انه يكون فيه ماي بحر ويتبدل. طبعا هذا system في القارب، يعني شوفوا عشان نركب في السناره ونصيد السمك الكبير نفس الهامور والاشياء هذه. شوفوا طبعا تقدر تقفل عليه تفتح. هذا الصوت اللي تسمعونه هو يبدل طبعا، ينظف واكسجين. انت وين قاعد تصيد؟ حوض سمك. وين قاعد تصيد انت ما شاء الله؟ ها؟ هذا ما ادري ايش طالع معنا شباب، مخسرنا بس اكل وشرب. نسيت انه هو جايب الاكل. طبعا الشباب ما شاء الله يصيدون. صايد. ها؟ خبر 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 حصري، يعقوب صايد. ها ما شاء الله ما شاء الله. ابلع ابلع، راحت. ها سبحان الله يا اخي، سبحان الله يا اخي. I knew that. ما بتقدر تصيد انت. قص الميدان صح؟ قص؟ تحت. لا فوق كان موجودة. okay مو مشكلة. يعقوب لا تعاند وياها. كفو شباب، شوفوا شوفوا ما شاء الله الشباب هني يصيدون، لكن هذا ما يصيد. شوف ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا شوفوا هاي حمراء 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 ما شاء الله ما شاء الله. حتى هذا المتسابق الثالث صايد ما شاء الله. ها يعقوب صايد؟ كفو. ليش؟ لا والله صغيرة؟ يا سلام، شوفوا الاجواء. طبعا وصلنا الحمد لله على سلامتنا. كيف الاجواء شباب؟ جميلة. لا لا شباب، ترى هذه مو لندن، ابو ظبي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله راح يعجبكم المقطع. طبعا هذا صيد اليوم ما شاء الله تبارك الله. المهم يا شباب، هنا نهاية المقطع. لا تنسون من ال subscribe واللايكات وتفعيل الجرس القناة، واختموا بذكر الله. يعطيكم ألف عافية، وأتمنى إن شاء الله المقطع ينال إعجابكم.